من الشيطان بسم الله الرحمن إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا بسم الله الرحمن الرحيم إلا تذكرة لمن يخشى ما
الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا ما شاء الله ما شاء الله أحسن. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي
إني أنا ربك إنك بالواد المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي قال هي عصاي قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى ما شاء الله ما شاء الله. جميل ما شاء الله يا أستاذ. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى أحسنت. اذهب إلى فرعون إنه طغى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من جميل ما شاء الله. أحسنت يا أستاذ. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين الله إن شاء الله. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله